اما البسها بقى اشوفها. ايه ده؟ انا ايه اللي جابني هنا؟ انا فين؟ ما تكون النضاره دي سحريه بجد. يا ده السكولانه، السكولانه، يا ده السكولانه. هو ده راح فين؟ الله، دي ميه حلوه، ميه مالحه قوي. طب انا ارجع ازاي؟ الواد نسي يقول لي نقلع النضاره والبسها تاني. يمكن ارجع. واو، ايه ده؟ ايه ده الشوكولاته دي؟ النضاره دي سحريه. انا رحت اسكندريه وجيت. يا دي انت عبيط ياض ولا ايه؟ انت متخلف؟ اسكندريه ايه؟ ما انا شايفك قاعد هنا من بدري. ده انا افتكرتك نمت نمت. يا عم وربنا كنت في اسكندريه. انا شفت البحر وقعدت ادور عليك ما لقيتكش، وكان